السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعيني جميعا على قناة انفوتك فور يو. معاكم مروة سليمان وفيديو جديد، فيديو مفيد على قناتنا. النهاردة هنستكمل مع بعض مايكروسوفت باوربوينت 365. إن شاء الله الفترة الجاية هنركز على الباوربوينت عشان نخلصه، لأن الكورس فاضل فيه شوية فيديوهات بسيطة في الباوربوينت وكده يخلص. النهاردة إن شاء الله هتكلم عن تاب جديد وهو الدرو تاب. والدرو تاب على الرغم ان قد يظهر للبعض انه ملوش استخدامات قوي في الباوربوينت، الا ان هو مهم في بعض الاحيان ولازم تكون عارف استخدامه بشكل صحيح. فالنهارده ان شاء الله مش هيكون الفيديو بتاعنا طويل، لان الدرو تاب ما فيهوش حاجات كتيره. لو انا رحت على الدرو تاب، الاول هروح كده اعمل انسيرت لنيو سلايد. هختار اللي اوت الخاص بالسلايد بتاعي، مثلا ان هو يكون بلانك بالمنظر ده. هشيل السلايد دي ملهاش لازمه، وهنا هبتدي ان انا اروح للدرو تاب. ومن الدرو تاب هبص الاقي في عندي كذا جروب. عندي الدروينج تولز، وعندي التاتش والسيل، وعندي الكونفرت، وعندي الريبلاي. طيب تعالوا نشوف بقى كل حاجه بتعمل ايه. اول حاجه ده السلكت تول او سلكت اوبجكت. طبعا السلكت اوبجكت دي بتسلكت اي اوبجكت انكلودنج الانك، يعني اي حاجه مكتوبه ببن، شيبس، تكست ارياز، بتقدر انها تعمل لها سيلكت. This is especially useful لما تشتغل مع object لما that are behind the text. بشكل عام دي مش هتبان معايا دلوقتي، ليه؟ لان انا لسه ما عملتش اي اوبجكت، فدي لسه ايه، هنسيبها دلوقتي، مش هنيجي جنبها. في عندي ايضا الليست تولز، والليست تولز دي اداه هنشوف دلوقتي استخدامها ايضا لما نحط اوبجكت الاول او اوبجكتس جوه السلايد بتاعنا. دي انا بستخدمها عشان اعمل سيلكت على جزئيه معينه واحولها لشيب او لتكست، ودي هنشوفها برضو مع بعض دلوقتي. ايضا بالنسبه للريزر، ايضا الريزر مش هيبان معايا لان هو بيريز اريا معينه، بيريز بوينت معينه، فده مش هيبان ايضا معايا الا لما احط اوبجكت. نيجي بقى من اول هنا وهو البن. انا عندي بن وعندي هنا البن ده انا اوريدي محدده الثيكنس بتاعه 3.5، وهشوف ازاي تقدر تتحكم في الثيكنس الخاص بيه او سمك القلم. هنا عندي ايضا البن اوشن، ده نوع كده بن اوشن، وهنا 0.5، وهنا ده عباره عن بن ايضا، ولكن هنشوف امكانياته ايه. وهنا ده بنسل جراي، قلم رصاص، وده هايلايتر. تعالى كده نروح نقف على اول واحد فيهم ونشوف هنا شكله هيكون عامل ازاي. هي طبعا تقدر تستخدم لون كلر عادي جدا، وممكن تستخدم كمان حاجات كده فيها تكستشرز او جالاكسي او جولد زي ما انت عايز. وهنا تقدر تحدد الثيكنس بتاعك، يعني هنا مثلا الثيكنس بتاعي 3.5، هنا الثيكنس بتاعي مثلا اقل اقل اقل، وهكذا. هنا بتقلل الثيكنس وهنا بتزود الثيكنس، ده اللي هو اعلى حاجه، وهو الثيكنس ده اللي هو تقريبا 3.5 ملي. وهنا في مور كولرز، لو انت عايز تروح تشوف مور كولرز تقدر تروح من هنا. لو نزلت تاني على دروب داون ليست هنا هختار مثلا اللون ده وهبتدي استخدمه اهو. هيبتدي ان هو يرسم بالثيكنس اللي انا عايزاه. ادي اهو اي حاجه بقى ممكن انك انت ترسمها. ممكن ارسم شكل كده اهو مربع، هنا ممكن ارسم دايره، وهنا ارسم مثلث، اعمل اللي انا عايزاه. طيب نفترض ان انا عايزه اروح اشوف حاجه تانية. هنا البن اللي اسمه اوشن، وهنا الاوشن بن برضو اقدر ان انا احدد الالوان او التكستشر، نفس الفكره، واختار السمك اللي انا عايزه، وابتدي ان انا برضو ارسم لو انا عايز ارسم، او بلاش ارسم جوه الشكل ده وهقول لكم ليه. هبتدي هنا ارسم اي حاجه انا عايزه ارسم، اي شكل يجي في بالي. هنا بالنسبة لي ده دروب داون ليست كده، لو بصيت عليه نفس الفكرة ونفس الشكل. هنا الجراي اللي هو القلم الرصاص، ده هنا بيشتغل شغل قلم رصاص. اوكي، بيديني الاحساس بالقلم الرصاص زي ما احنا شايفين. وبرضو اقدر اختار الثيكنس واقدر اختار اللون. هنا يمكن ما فيش بقى الجزء المتعلق بالجالاكسي والحاجات اللي فيها تكستشر والحاجات دي كلها مش موجودة، عبارة بس عن انك معين. هنا عبارة بس عن لون معين. عشان اعمل اريزر او اشيل او امسح حاجه واعمل لها اريز بالمنظر ده اهو، ستروك اريزر، هقف كده واعمل لها ديليت او كنترول زد. هرجع مره تانية واروح كده للاريزر ودروب داون ليست واروح للبوينتر وابتدي ان انا امسح حته معينه او بوينت معينه، او ان انا اروح اختار سيجمنت اريزر، اروح اختار
يعني هنا مثلًا هيشيل لي الشكل معيّن أو هيشيل لي حتّة معيّنة أو segment حتّة معيّنة، يعني ممكن لو أنت دوست كده دوسة واحدة هيشيلها خالص أو double click هنا ممكن يشيل جزء معيّن. ممكن تجرّب أي واحد من دول. في أيضًا حاجة تانية عايزة أورّيها لك، وهي طبعًا الجزء بتاع draw with touch لو خدت بالك هنا draw with touch متفعّل، ممكن تفعّله ممكن ما تفعّلوش. draw with touch لو دوست عليها الجروب بتاع draw with touch ممكن تستخدم الfinger بتاعك لو أنت عندك الscreen بتاعتك touch screen تقدر تستخدم الfinger كpen أو eraser أو lasso أو shape tools ما فيش مشكلة. لو خلاص مش touch screen الشاشة بتاعتك ما تستخدمش draw with touch. عندك بقى حاجة هنا وهي اللاسو، تعالوا كده نجرب اللاسو. طبعا السلكت الأول، لو رحت كده دوست على السلكت هقدر أعمل سلكت على الحاجة اللي أنا عايزاها. مبين كده من اسمها إنها بتسلكت أي أوبجكت، وزي ما قلت لك إيه أنواع الأوبجكت اللي هي بتسلكت أو بتحددها يعني. عندي بالنسبة لللاسو، اللاسو لو أنا رحت دوست على اللاسو دي كده مثلا ورحت علمت على الشكل ده كده، بص أهو ادي اللاسو تول. عارفين اللاسو تول الناس اللي بتشتغل على الفوتوشوب هتعرف اللاسو تول. رحت كده انا حددت الجزء ده، وبعدين هروح بقى للجروب اللي اسمه convert وهروح اعمل ink to shape. هقول له حول لي الجزء اللي انا علمت عليه ده لشيب معين، فهنا دوست عليه بالمنظر ده هو حوله لي للشكل ده. طيب لازم تكون حاجة محددة. يعني ايه حاجة محددة؟ يعني مثلا انا هروح باللاستو كده احدد على اروح احدد كده المثلث ده، هو باين قوي انه مثلث بس انا رسماه بشكل غير احترافي. فلو رحت قلت له انك تو شيب هتبص تلاقيه على طول حوله لك لمثلث، ولو انت كاتب حاجة جوه هيديها لك حسب ما هو هيتخيلها. لو رحت مثلا على سبيل المثال بالقلم ده كده، وانا رحت مثلا رسمت هنا شكل عامل كده، أوكي، ورُحت بالlasso tool رُحت علّمت عليه كده أهو، وبعد كده رُحت قُلت له ink to shape هيحوّله لي للي هو شايفه اللي هو دايرة، أوكي. فلازم تكون أنت دقيق أوي لمّا ترسم حتى كده رسمة يعني بالقلم ما هواش دقيق، هو بيحوّل لك الرسمة الغير دقيقة لرسمة دقيقة زي ما إحنا شايفينها. لو رُحت برضه بالقلم مثلًا على سبيل المثال وكتبت مروة أهو، باكتبها عادي جدًا بالقلم، ورُحت للlasso tool أهي، ورُحت علّمت على مروة كده بالمنظر ده. هاعمل control Z، هاروح تاني للlasso tool عشان بس عايزة إيه أعلّم عليها صح، ورُحت كده للink to text هيكتبها هنا مروة زي ما كتبها، أنا الA مش كاتباها أصلًا فهو ما كتبهاش، أوكي. هنرجع تاني control Z. لو أنا رُحت كده بالقلم اللي هو القلم اللي أنا استخدمته ده، وهنا كمّلت قُلت مروة، ورُحت للlasso tool وعلّمت على الشكل كلّه ده كده، ورُحت قُلت له ink to text هيحوّلها لمروة زي ما إحنا شايفين. فإذًا أنت ممكن تستخدم الlasso tool عشان تعلّم على حاجة معيّنة وتشوفها دي ممكن إيه الshape اللي هو يدّيها، ولو أنت عارف الshape ورسمه كده بإيدك random هيحوّله لك لshape مضبوط، دايرة، دايرة، مربع، مربع، مستطيل، مستطيل. في كمان ink to text لو أنت كاتب بإيديك وعايز تحوّله لtext كده مكتوب بشكل كويس وتقدر تحوّله. في عندي بقى حاجة اسمها ink to math، والink to math في ink to math لو أنا عندي حاجة هنا أنا كاتباها بشكل ما، يعني مثلًا جيت رُحت كده للقلم ده وكتبت 4 في 4، فهنا هاروح للless tool، هنا هاروح للless tool كده وأعلّم عليها بالمنظر ده كده، وأروح لink to math بالمنظر ده، هيحوّلها لي ل4 في 4 بالمنظر ده. أو في بقى حاجة تانية، ممكن أروحink to math ما أكونش كاتبة أي حاجة open ink equation editor وأقول له 4 في 4 يساوي 16 وأقول له insert، فهيعملها لي insert أهي وكأنها equation بالمنظر ده. أوكي، ممكن تروح طبعًا للequations وتشوف، هنشوف مع بعض الجزء ده مع بعض، ولكن أنا حبيت أورّيك الoptions الموجودة في الdraw. في عندي بقى الruler أو المسطرة. المسطرة دي ممكن أستخدمها عشان أعمل draw lines أو align objects against a straight edge. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا لو دوست على الruler بالمنظر ده هيظهر لي المسطرة. المسطرة دي ممكن كده أستخدمها علشان أحدد الجزء ده أنا عايزة أعمل فيه حاجة هنا، أو حتى أروح إن أنا أرسم خط بالمسطرة. يعني ممكن أروح أهو بالمنظر ده كده، أختار لون مثلًا وليكن اللون ده، وأروح أهو أعمل خط أهو straight line بالمنظر ده. لو أنا رُحت كده شِلت المسطرة هابُص ألاقي أدي أهو الخط، ممكن أروح أهو بالselect
واحرك الخط اللي انا عملته بالمنظر ده. طب ايه هو الانك بقى ريبلاي؟ اخر جروب معايا النهارده، وهو اللي هيوريني السيكونس بتاع كل اوبجكت كان انا حطيته كان شكله عامل ازاي. اهو كانه فيديو، بصوا بيحوله لي ازاي. هشوف كده انا عملت ايه الاول، رسمت ايه، وهكذا. اهو عطاني الحاجه اللي انا عملتها او الاشكال اللي انا رسمتها كانت عامله ازاي، اللي هو الانك ريبلاي. الانك ريبلاي الحاجات اللي انا عملتها بالانك فقط. يعني اهو نرجع تاني مره تانية، اهو ده بالنسبه للانك ريبلاي. ده الجزء بتاع الدرو، سهل وبسيط، حبيت ان انا اعمله فيديو صغير كده علشان ان شاء الله المره الجايه باذن الله هنتكلم عن الديزاين. ده لسه عندنا ديزاين، لسه عندنا ترانزيشن انيميشن. ترانزيشن انيميشن مهمين جدا جدا، والديزاين اكيد، وبعد كده السلايد شو والريفيو. الكلام ده كله ان شاء الله باذن الله هنشوفه في الفيديوهات القادمه. فيديوهات صغيره هي وقصيره عشان الناس اللي بتزهق من الفيديوهات الطويله وبتمل. اتمنى تكونوا استفدتوا. اشوفكم في فيديو قادم باذن الله تعالى. وزي ما بقول لك في نهايه كل فيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد وبتشوفنا اول مره. وان شاء الله هتلاقي رابط السلسله موجود في الوصف اسفل الفيديو من الاول خالص. ده الفيديو العاشر، فاحنا عندنا لسه 9 فيديوهات قبليه لو انت حابب تشوف الكورس من الاول. ما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت، ويسعدني ان انا اعرف رايك في الفيديو. اشوفكم في فيديو قادم باذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.